لانه يعني احنا القوافي تاسرنا ونريدكم تستمتعون معنا مشاهدينا الكرام. اذا هي انتقاله للشاعر المبدع جبار العامري. حياك الله استاذ جبار. حياك الله ابو رقيه. اهلا وسهلا. شكرا قناة سامراء الفضائية السباقه. الله يعزك. شكرا على هذه اللمة، شكرا لشيوخنا الاعزاء. الله يعزك. شيوخنا الجبور ملح القاع. الله يعزك يبارك بيك. اهلنا وناسنا ان شاء الله. عندك رسالة بالوزن والقافيه، انا هيك قلبي يعلمني. ان شاء الله. مو؟ هي رسالة تجسد واقع الحال اللي نعيشه ابو رقيه. يا الله نسمع. في البداية إيه؟ الى كركوك. الى كركوك. من الازل كركوك شتلوا للسلام، والطوائف ورد صارت فيها. الله. قطعوا الماي انتشوا وظنوا تموت. نعم. امتد نفط كركوك ظل يسقيها. الله. عافية. الله عليك. اجل بنك. ايه. يا ليلي والوطن حزنان. حزنان. لا ظلت حضارة ولا سلم بستان. عجيب. كلها حرقوها. إيه للأسف. إيه. أجل بنك يا ليلي. إيه. والوطن حزنان. حزنان. لا ظلت حضارة ولا سلم بستان. زين. ثرواته كثيرة. إيه. والشعب جوعان. الله. يا اللي يجينا يحطهن بجيبه. عجيب. أجل بنك يا ليل 12 تجليبه. نعم. أجل بنك يا ليلي. إيه. وبيتي بالإيجار. الله الله. من نادى الوطن. إيه. ما جبتكم أعذار. لا. تشهد للسواتر قاتلت الأشرار. اي نعم. حقك ما يضيع وسلمك تجيبه. الله الله. أجل بنك يا ليلي 12 تجليبه. أجل بنك يا ليلي وردنا بس تغيير. اي ما ردنا شيء. وهناك التقينا بساحة التحرير. الله. شبابك يا وطن. اي ما بيهم اي تقصير. لا والله. رادوا بس وطن يحضنهم بطيبه. اي. اجل بنك يا ليلي والوطن منهوب. للاسف. لا تقل لي الحرام بيوم راح يتوب. لا. باقوا كنا فطنة. ايه. والشعب متعوب. الله. من مسكت هضيمه. ايه. واكبر مصيبة. الله. اجل بنك يا ليل 12 تجليبه. نعم. اجل بنك يا ليلي ووسفه باعونه. نعم. تجار الكراسي هواي خذلونه. اي نعم. عينوا بس ولدهم. ها. واحنا عافونا. عافونا. متقصدين هذا الوطن تخريبه. نعم. اجل بنك يا ليلي. إيه؟ وما عرفت الصار. إيه؟ لقيت بكل كتر مشتعلة بينا النار. اي نعم. ابو رقيه بعده وما نزل. ايه. ظل صاعد الدولار. ومعلق الدولار. بعده وما إيه؟ نزل ظل صاعد الدولار. وين اهل الشرف لتعيد ترتيبه؟ اي والله. اجل بنك يا ليلي وما عرفت الصار. نعم. لقيت بكل كتر مشتعلة بينا النار. اي والله. بعده وما نزل. إيه؟ ظل صاعد الدولار. إيه؟ وين اهل الشرف لتعيد ترتيبه؟ اجل بنك يا ليلي. إيه؟ والوضع مو زين. مو زين. عمال اشتغلت وما شفت تعيين. الله. اظل اليوم تعيشا لو طلب لو دين. اي مو. القهر وسط القلب طلع لالف شيبة. الف شيبة. اجل بنك يا ليلي. إيه؟ وباكر يريدون. شو يريدون؟ نرجع ننتخبهم ذولا اللي يكذبون. ما ننتخبهم. اجل بنك يا ليلي. إيه؟ وباكر يريدون. إيه؟ نرجع ننتخبهم ذولا اللي يكذبون. إيه والله. احلفكم يا اخوتي. إيه؟ احلفكم يا اخوتي. إيه؟ احلفكم يا اخوتي لمن تنتخبون. إيه؟ انتخبوا ابن الكرم والشرف والهيبة. الله. اجل بنك يا ليلي. عافية. 12 تجليبه. عافية. عافية. تسلم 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 تسلم. اذا حلفكم يا اخوته، حلفكم بعد هو، هذا يعني امانه الحلفان. شكرا شكرا لجبار العامري على هذا الصدح وهذا الايضاح وهذا الاجهار وهذا الاعلان والتصريح. شكرا جزيلا يا اخوي. شكرا تسلم.